قدير. سبحان الله. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. سبحان الله. قال فخذ 4 من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا سبحان الله. ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. سبحان الله. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل نعم. في كل سنبلة 100 حبة. نعم. والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الله أكبر. جزاك الله خير أبوي. الله يحفظك.